الخلفة مش عدد، ليه بتخلف وترمي والقوت ما بيتوجد؟ وازاي تقدر تعلم وتوفر ليه سكن؟ فرحان بالكتر يعني وابنك عاطل ركن. بص وشوف المدام صحتها في انعدام، من الحمل ومن الولادة هتضيع منك هدف. ما كفاية يا عم سيد، الخلفة مش عدد، ليه بتخلف وترمي والجود ما بيتوجد؟ لو جايب 5 6 منين دخلك يكفي؟ ومرض باين عن جدة، وازاي في البرد تدفي؟ عايش على اللقمة حاف، عايز هدمة ولحاف، والطفل إن كان ضعيف ازاي هيكون سند؟ ما كفاية يا عم سيد، الخلفة مش عدد، ليه بتخلف وترمي والقوت ما بيتوجد؟ ما انتاش داخل تحدي ولا سباق على الخلف. خلي المركب تعدي، فكر الدنيا اختلف. ده العيل ليه حبوب، طب امتى راح تفوق؟ واللي معاه البنات ليه باصص على الولد؟ ما كفايه يا عم سيد، الخلفه مش عدد، ليه بتخلف وترمي والقوت ما بيتوجد؟ أولادنا مسؤولية، طب إيه رأيك معايا؟ دي نصيحة ليك وليا، عايزين جهد وعناية. فيا ريتك تعتبر بنتك وابنك كبر، ياخد تعليم وصحة وتفرح بيه البلد. ما كفاية يا عم سيد، الخلفة مش عدد، ليه بتخلف وترمي والقوت ما اتوجد؟ كفاية يا عم سيد. الجود ولا الجود؟